السلام عليكم. معكم راغب امين بيان سور من ذا بروفيشنال سيكيورتي، وفي خلال او في اطار دروس الهاكرز الاخلاقي اللي تقدمها واللي كنشرف عليها شخصيا في ذا بروفيشنال سيكيورتي. اليوم غادي نشوفوا واحد لاطاك كنسميوها دي ان اس بوزوني. اولا اش كنعنيو بالدي ان اس بوزون؟ اذا قبل ما نسول هذا السؤال او قبل ما ناتاكي هذا السوجي هذا، ف بالنسبه للاخوان اللي ما كيعرفوش كنعنيو اولا بالدي ان اس، فهذه فرصه باش انني نشرح اش كنعنيو بالدي ان اس. فبطبيعه الحال حنا ملي كندخلوا للانترنت فكنتعاملوا مع مجموعه من المواقع، يعني www.facebook.com www.hotmail.com، يعني بزاف ديال المواقع. ولكن واش كتعرف ان في الحقيقه ذاك الموقع اللي كتكتب هو راه فقط اون ادريس اي بي؟ يعني ان هذاك السيرفر او هذاك البيسي الاخر اللي كيتجبد منه هذيك لاباج ديال facebook.com، ففي الحقيقه هذاك راه سي ان بيسي اخر محطوط في بلاصه اخرى كنقولوا ليه سيرفر. هذاك السيرفر كيتواجد او عنده واحد الادريسه اللي كنا شفنا البارح، يعني هي الاي بي. هذا الاي بي هذا هذا الاي بي هذا فتيكون عباره على يعني 4 بلوك، يعني مثلا 212 217 54 1 33 4، يعني تيكون واحد لادريس اي بي فعباره عن كود. هذا الكود هذا او لادريس اي بي فهي صعبه اننا نحفظوها. فمثلا ما يمكنلكش انك تعقل على بزاف ديال سيت ويب اللي كلهم عباره عن ارقام، يعني صعيبه جدا. فكيجي دي ان اس باش كيسهل علينا هذه العمليه هذه او الدومين نيم سيستم. يعني www.facebook.com كنحفظها دغيا، ولكن شي واحد تيجي يقول لي 212 217 53 1 كتجيني صعيبه انني نحفظها. ولاحظ معايا انك تلقى صعوبه غير باش تحفظ النوامر ديال التليفون، فما عساك انك تحفظ الارقام ديال الاي بي. باش نعرف الاي بي ديال واحد الموقع فقط تندير ديماغي اكزيكوتي، تنكتب لا كوموند سي ام دي، تندير اونتري، كنمشي لهذيك البلاصه ديال ام اس دوس كنكتب بي اي ان جي بينغ وتندير اسباس وكنكتب مثلا السيت www.facebook.com، كندير اونتري وغادي يخرج لك الاي بي ديال هذاك السيت. فلاحظ معايا انك اذا كوبيتي هذاك الاي بي او لا يعني كوبيتي هذاك الاي بي وحطيتيه في الانترنت اكسبلورر ودرتي اونتري غادي يخرج لك السيت ديال facebook.com، يعني نفس العمليه سواء درتي هذاك الاي بي سواء درتي يعني www.facebook.com. اذا دابا حاولنا اننا نفهموا شويه اش كنعنيو بالدي ان اس، يعني الدي ان اس اش كنعنيو به مزيان. هاد الدي ان اس كما شفتوا عنده واحد يعني عنده حسنات، من بين الحسنات انه كيسهل علينا لا جيستيون ديال لي نون دومين، يعني كان دغيا كنحفظ فيه يعني السيت ديالي. ولكن عنده مساوئ، هاد المساوئ هما اللي غادي نهضروا عليها اليوم، وغادي نهضروا على الدي ان اس بوزوني او كيتسمى دي ان اس بوزوني تكنيك، يعني الطرق اللي كنقدروا اننا نبوزيونيو بهم الدي ان اس. اش كنعنيو بالبوزون؟ مزيان. فهنا قبل يعني هنا باش نسهل عليك الفهم، كما لاحظتوا او كما غادي تلاحظ معايا، فعندنا facebook.com، فهذا اي بي فقط من راسي. الاي بي اللي ديال الموقع هو 212 217 53 1، يعني الا درتي هذا الاي بي هذا غادي يخرج لك السيت ديال facebook.com، والا درتي www.facebook.com غادي يخرج لك نيت السيت ديال فيسبوك، يعني بحال كي درتي هذا كي درتي هذا بحال يعني هذا ولا هذا. مزيان. هنا ذاك الهاكر الغير اخلاقي وذاك المهاجم اش غادي يدير؟ غادي يحاول انه بطبيعه الحال انه يبدل الاي بي ديال هاد facebook.com، يعني غادي يحاول يبدل هاد الاي بي ديال هاد 212 217 53 1 ويرضى الاي بي ديالو او الاي بي ديال السيرفر ديالو. علاش؟ مزيان. علاش؟ انا غادي نقول لك. فانت ملي غدير www.facebook.com ففي العوض ما تخرج لك لاباج ديال الفيسبوك اللي كاينه في هذا السيرفر، غادي تخرج لك لاباج ديال فيسبوك نيت، غتخرج لك واحد لاباج ديال فيسبوك ولكن كاينه في باج، يعني كاينه في سيرفر اخر ديال هذاك الهاكر. انت هنا ملي غادي تكون تدير المود باس في الحاله الاعتياديه، ملي غدير المود باس وغادي تكون 212 217 53 1 المود باس ديالك فين غيمشي للسيرفر ديال الفيسبوك. ولكن ملي غادي تبدل هذاك الاي بي وغيولي 33 11 10 2 فين غيمشي هذاك المود باس؟ هذاك المود باس غادي يمشي عاد خونا في الله، غيمشي للمهاجم، يعني غادي يمشي لعند المهاجم. هذاك المود باس غادي اونغيستري المهاجم، غادي تونغيستري عنده، ما غاديش يمشي يعني الفيسبوك.com، يعني غادي تقدر تقول لي بحال صفحه مزوره
مزيان اللي تعرف شنو هي الصفحه اللي بحال صفحه مزوره، ولكن التقنيه باش كتجيني ان هاد www.facebook.com يعني اللي كيشوف يعني الشخص ملي كيشوف الفوق في HTTP كيلقى www.facebook.com، ولكن لا دوني راه كيتيليشارجاو من هنا ما كيتيليشارجاوش من هنا. وهنا فين كاينه الخطوره، يعني هنا فين كاينه الخطوره ديال هاد يعني ديال هاد الدي ان اس بوزونين. يعني الناس ما كيعيقوش بالما راه يعني لي باسورد ديالهم راه كيمشيو لبلاصه اخرى مغايره. مزيان هاد دي ان اس اللي قلنا وهذا الشيء اللي شفنا دابا كاينين بزاف ديال الطرق اللي كاينين يعني ديال دي ان اس بوزونين. كاينين 3 تكنيك باش نقدروا اننا نديروا او 4 ديال لي تكنيك عفوا باش نقدروا نديروا هاد دي ان اس بوزونين. فعندنا وهاد لي تكنيك بطبيعه الحال تيكونوا على حسب لوكا فاش كاين هذاك المهاجم. كاين لوكا اللي تيكون عندي ان ريزو لوكال، يعني كنتواجد في واحد الريزو اللي هو لوكال، يعني بزاف ديال لي بيسي حدايا. ملي تنقول ريزو لوكال يعني بزاف ديال لي بيسي حدايا. وكاين لوكال اللي ما تنكونش انني في ان ريزو لوكال، يعني تنكون في انترانيت ولا الاكسترانيت او لا في الانترنت، يعني ما تنكونش في ان ريزو لوكال. يعني خصني هذاك الضحيه ما كاينش معايا في نفس الريزو، ما كاينش معايا في نفس الشبكه، كاين مثلا في سطات في خريبكا يعني في قندهار في شي بلاصه اخرى. مزيان. وكاين عندي كذلك لوكا، يعني عندي الانترنت والانترانيت، عندي عفوا اللوكال الريموت كما تنقولوا لها بالانجليزيه الريموت، وعندي اللوكال، وعندي كذلك ما يسمى بالبروكسي بروكسي سيرفر دي ان اس بوزونين، وهذا غادي نشوفوه كذلك. وعندي الهجمه الاخرى اللي كتسمى دي ان اس كاش بوزونين، يعني كان اونبوزونيو لا كاش ديال دي ان اس، وغنشوفوها كذلك. وهذه كنا عشناها نحن المغاربه مع google.co.ma، وهذا غادي نجيو نسرد الحدث. نمشيو لوكاس الاول وهو لوكال اللي تيكون عندي ان ريزو لوكال. فملي تيكون عندي ان ريزو لوكال، ملي تنقول ان ريزو لوكال يعني عندي بزاف ديال لي بيسي مكونيكتين بان روتور. فمثلا انت ملي كتبغي انك تبارطاجي الكونيكسيون في الريزو ديالك فتشري روتور، كتجيب تانستالي روتور. فملي تنقول الروتور فانا كنقصد ان هاد لاطاك غادي تبازا على داك الروتور اللي عندك، يعني هذاك الروتور اللي غادي هذاك المهاجم غادي يحاول انه يشن واحد الهجوم على هذاك الروتور باش ما باقيش يقوم بالدور ديالو، يعني بلوز او موا. نجيو نشوفوا هاد الشيما هادي. فوالا اذا عندي البي سي 1. هذا البي سي هو ديال الضحيه، هو ديال هذاك الدري مسكين اللي ما خبارو ما يتعب، اولا داك السيد اللي ما فراسو والو. وعندي هذا الروتور، وعندي هذه هي الانترنت. مزيان. هذا السيد هذا الا بغى يدخل الفيسبوك كيكتب www.facebook.com، البيسي ديالو كيرسل هذوك المعلومات للروتور، والروتور تيعاود يصيفطهم للانترنت. هادشي خدام يعني بطريقه عاديه جدا، يعني الامور تتمشى يعني بدون مشاكل. ياك قلنا نفرضوا ان 1/13/54. فمثلا ملي كيبغي يجبد فيسبوك فهو في طبيعه الحال كيتجبد ليه، يعني كيكتب يعني لي دوني يعني كيتمشاو بين 212 يعني 212 1/13/54 يعني 13/54 والبيسي ديالو، يعني اللي تكتب الباسورد ديالو راه كيدوز من هنا وكيدوز من الروتور وكيمشي لهاد السيرفر اللي كاين في بلاصه اخرى في الانترنت. هنا الامور عاديه خدامه عاديا. ملي تيولي الهاكر كيدخل في المساله فهو كيشن واحد الهجوم على مستوى الروتور، وكيخلي هذا الروتور اش يدير. فمثلا المهاجم اللي غادي يكتب 212 يعني ملي غيكتب facebook.com، هاد facebook.com في العظمى تمشي اوتوماتيكمون تمشي ل 212 غادي تدوز عنده هو. غادي هاد 212 هادي ما غاديش تمشي ديريكتومون لهنا، غادي تدوز لهنا البيسي ديال هاد المهاجم هذا. هاد البيسي ديال المهاجم اش فيه؟ هو اصلا اش داير ان www.facebook.com داير هاد www.facebook.com ها الاي بي ديالها 11/10/52/1. متفقين؟ يعني هو ملي تيمشي هاد يعني ملي تكتبها اللي انت تكتب في الانترنت اكسبلور www.facebook.com وكيبغي يجبد لي اي بي يكستراكتي لي اي بي من هاد لادريس هادي، ف
كيمشي هو كيسول تيقول اشنا هو الاي بي ديال www.facebook.com، تيقول ليه الهاكر وراه www.facebook.com راه هي 11 10 52 واحد، يا منين تيليشارجي هذيك لاباج، ما تمشيش تيليشارجيها من هنا، تيليشارجيهاش من 212 200، تيليشارجيها ليا من هنا. فالهاكر فالبيسي ديال الفيكتيم اش يدير؟ تيمشي تيليشارجي ديك لاباج اللي كاينه هنايا، وهي لاباج اللي تتكون ديال فيسبوك نيت، ولكن ديال اللي مصاوبها لنا هذا الهاكر. يعني ملي غادي يكتب لي هذا 11 10 52 واحد، فالعود ما تخرج ليه لاباج ديال facebook.com، تخرج ليه فيسبوك ديال facebook.com، تخرج ليه عفوا لاباج ديال هذا الهاكر هذا اللي هي واحد لاباج مزوره. ملي غيكتب هذاك الباسورد غادي يدخل عند هذا، غادي يدخل عنده، غادي يسجلوا هذا الهاكر. متفقين؟ يعني هذا هو لوكال اللي تيكون عندي، يعني ملي تيكون عندي ان ريزو لوكال، فهو كيحاول انه يشن هجوم على مستوى هذا الروتور. كنهضر هنا على بزاف ديال البرامج مثلا بحال ارب سبوف، عفوا دي ان اس سبوف. فمثلا دي ان سبوف تا هو تيقوم بهذه العمليه هذه، وتيخليك ان تشن واحد الهجوم على ان ريزو لوكال بهذه الطريقه هذه. مزيان، دابا فهمنا، يعني فهمنا لو كا اللي تيكون عندي ان ريزو لان، يعني اللوكال نيتورك اريا، يعني ملي تيكون عندي واحد الريزو لوكال. شفنا دابا كيفاش كتتم العمليه. مزيان. لو كا كونترير، ملي تيكون عندي هذاك الضحيه ما كاينش معايا في نفس الريزو، يعني ما يمكنش لك انك تمشي وتكونيكتا في الروتور ديالو، هو كاين في السطات، كيفاش غدير تمشي للروتور ديالو؟ هنا كنهضروا على واحد لاطاك اخرى واللي كنسميوها الريموت. هنا باش نشن هاد الثغره هادي، عفوا نشن هاد الهجوم هذا، فغالبا الهاكر غير اخلاقي فهو او سليفر، فهو كيقوم بعمليه ديال تصيفط دي تروجان للضحيه. لي تروجان هما بحال دي فيروس، ولكن خلاهم كيقدر انه يتحكم في هذاك البيسي. ممكن انك ترجع لي فيديو ديال البروفيشنال سيكوريتي اللي شرحنا فيها اش كنعنيو بتروجان. ملي كنهضروا هنا على تروجان باش يتحكم في البيسي، فهاد التروجان هذا كيدير واحد الدور، فهو كيمشي وتيسجل دي فو فالور في واحد لو فيشي كاين في الويندوز كيتسمى الهوست فايل. هاد الهوست فايل ممكن انك الا مشيتي معايا غتقلب معايا في هاد المسار هذا اللي غادي نعطيك، اللي هو بون اللي غادي نعطيك دابا. غادي تمشي يعني سي ويندوز سيستم 32 يعني سلاش درايفر. راهي ما بقاتش ليا، يعني ما بقاتش ليا المساحه هنا، فحاولت انني نعاود نكمل هنا درايفرز. قلنا درايفر سلاش او تي سي. يعني ملي غادي تمشي لهذا المسار هذا غادي تلقى واحد الفيشي سميتو هوست فايل. حاول انك تفتحو بالبلوك نوت. ملي غادي تحلو بالبلوك نوت اش غادي تلقى؟ غادي تلقى يعني تو سامبلومون غادي تلقى مثلا غادي تلقى واحد الباك بون، يعني غادي تلقى واحد 227 001 وقدامها لوكال هوست. نشرحوا اش كنعنيو بهادي. ملي اشنا كنعنيو بلوكال هوست صافي الا كتبتي في الانترنت اكسبلورر لوكال هوست غادي تجبد لك هاد الاي بي هذا. بون الا ما عندكش شي سيرفر ولا هذا ما غاديش تخدم لك يعني بيان سيو، ولكن حنا غير باش نفهموا هاد تروجان هذا اش غادي يدير. غادي يدير هاد العمليه هادي. ملي غادي يدخل لك وغادي غادي يدير في البيسي، غادي يدير مثلا www هنا فين غيكتبها لك في هذاك الفيشي غتلقى فيسبوك .com قدامها الاي بي ديال الهاكر. هكا غادي تلقاها، غادي تلقى هذاك الفيشي مضيف، غادي تلقى دي نون دومين بحال هكا قدامهم دي زادريس اي بي. هاد لي زادريس اي بي يعني الشخص ملي غيكتب www.facebook.com اوتوماتيكمون غادي يمشي لهاد السيرفر هذا، ما غيمشيش للسيرفر الحقيقي، غادي يمشي لهاد السيرفر هذا، هاد السيرفر اللي قلنا داير فيه الباج مزوره. يعني هنا ريموت، يعني هنا كتقدر تحكم فيه باغ ريموت، يعني اون فوا غيدخل له هذاك الفيروس ورم تروجان الى غير ذلك، فهو غادي يحاول انه يقوم بهاد الاتاك هادي وغادي اونغيستري دي فو فالور في هاد المسار هذا. ان فيشي سميتو هوست فايل